أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا. اليوم جبت لكم وصفة أكثر من روعة واللي هي لي بينيي. راح نشوفوا العجينة فريمون ساهلة ماهلة. تحبوا ديروا دي بينيي وسكر ولا ديروا نوتيلا وشوكولا، يعني عندكم الاختيار في الأذواق. هكا تشربوا بها قهوة ولا انتي على مونت ولا الفطور صباح بوغ ان بتي ديجوني بوركوا با. يعني وصفة يحبوها الكبار والصغار. راح نشارك معكم وصفة تاعي تاع السيابي باتيسري، والوصفة اللي كنا نخدموها في المحل فريمون وصفة ناجحة من أول تجربة وعلى ضمانتي. دونك هذه هي، تشوفوا معايا يعني الطريقة كاملة، وشفت بزاف لي ميساج في انستغرام. دونك فوالا، لكن عادت هذه أول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش تشتركوا وتفعلوا الجرس وتدعموني بامتجام. خليوا لي تعليقاتكم، اعطوني رايكم، قولوا لي تاني واش تحبوا وصفات نشاركها معكم. دونك يا با سوسي. الانستغرام تاني اللي طلبوني فيه حسابي على انستغرام للمشتركات اللي يحبوا يطبقوا الوصفات ويبعثوا لي لي فوتو. دونك هذه هي، خليكم معايا ونشوفوا الوصفه تاع نهار اليوم. للمقادير دونك نحتاجو 300 غرام فرينه، ويعني ما شاء الله 300 غرام فارين دير لكم كميه لا باس بها. دونك 300 غرام فارين، 50 غرام سكر ان بودر، 50 غرام سكر. انا اكتفيت ب 20 غرام باسكو من بعد راح نزيدو نديروهم بالسكر، وسي تحبوا ديروهم نوتيلا ابري سا فا ترو دو سكر يجيونا بزاف حلوين. ابري هذا حسب الذوق. نحتاجو 50 غرام زبده تكون طريه بحراره الغرفه، راح نضيفوها على فان للعجينه كيما عجينه لا بريوش باغي. نحتاجو بيضه ان نوف اونتيي، ونحتاجو حليب دافي بمقدار 130 مليلتر، 130 مليلتر لي تياد. ونحتاجو ان ساشي سكر فانيي للذوق، ولا تحبوا ديروا قطرات قليله من الفاني ليكيد للذوق. ونحتاجو 7 غرام لوفور بولونجير فريش، 7 غرامات خميره الخبز، ولا تقدروا تهزوا خميره حبيبات ثاني تجيكم العجينه ما شاء الله. درت متي لوفان هذاك الحليب الدافي، خلطت معاه شويه خميره، خليته يتفاعل 10 دقائق، ومن بعد رايحه نضيفوا الفرينه تاعي في لو بول تاع لو بيتران. تحبوا ديروا ثاني لا ما يا با سوسي. حطيت الفرينه، ضفت لها السكر، ومن بعد نزيد نضيف لها هذاك السكر فانيي، ومن بعد نضيف لها البيضه، نزيد هذاك لوف اونتيي، ونخلط كل شيء حتى تمتزج المكونات مع بعضها بعض. لهنا درت لكم الغالونتي باش تفهموني في الوصفه. جو في الي تو دوسمون باسكو يا دي في كي مون دوموندي سور انستغرام. بزاف قالوا لي مينا نحبوا نديروا لي بينيي بصح ما تنجحناش العجينه، سي بور سا راني نفهم فيكم غير بالعقيله. اون فوا ديروها تمشي يدكم عليها ساي تعودوا تنجحوا فيها، وامنوني قلت لكم جربوا هذه الوصفه على ضمانتي ناجحه من اول تجربه. ويعني سي با ترو كومبليكي، سهلت لكم الوصفه على قد ما نقدر. ومن بعد نضيفوا لها هذاك الحليب الدافي اللي مخلط مع الخميره. دونك فوالا، و اون فوا دونك خليوها تتعجن ولو كان 5 ل 7 دقائق فيتاس 2، ولا لا ما قلت لكم تقدروا تاني ديروا باليد. نشفى مرة درت لكم في فيسبوك مباشر تاع لي بينيي دي دونوت، ودرتها لكم على ما البنات اللي ما عندهمش لو بيتران. ولا هنا نجي نضيف غير بالعقيله هذيك الزبده تكون طريه بحراره الغرفه بغمو. جو في الراجوتي مورسو بار مورسو بوتي تا بوتي حتى يمتزج مع هذيك العجينه. ومن بعد دونك تخليوها تاني تتلم في عقلها، ومن بعد فوزالي يعني بلا كون تاعكم تنحيو كامل هذيك العجينه، تكون شويه طريه وشويه تلصق. دونك لهنا ما راكمش راح نزيدوا الفرينه، ما تضيفوا لها والو باسكو تجيكم يابسه. جوست لو بول تاعكم فاريني ليجيرمون، ديروا فيه شويه فرينه وخليوها، غطيوها بالفيلم اليمونتير وخليوها تخمر ساعه، ليسي روبوزي 1 اور. ومن بعد 1 اور دونك جي ديغازي ما بات، خرجت لها كامل هذاك الهواء اللي فيها. ولا هنا نطرحها. جو في ايطالي ما بات، ليبيسور تاع لا بات تكون واحد 3 سنتيمتر، يعني تكون شويه عاليه بس باسكو من بعد ثاني راح نخليو لي بينيه تاعنا ولا لي دونوت يعاودوا يخمروا واحد 30 دقيقه. اون فوا اون فوا اون va découper avec l'emporte-pièce, on va laisser reposer
30 minutes. دونك كيما راكم تشوفوا لهنا يعني طريقه سهله مالا، قلت لكم يعني سهلتها لكم. سي فري حنا في لونتربريز كنا نديرو دو غروس كونتيتي، لهنا 300 غرام فارين فريمون سي با. ولا حبيتو يعني كميه كبيره تحبوا ديروا par exemple pour un goûter d'anniversaire un buffet sucré et ben doubler les quantités. انا بهادي فريمون جاتني ما شاء الله. وباش نقول لكم لي بيني اللي قليتهم الاولين كامل طاروا ميم با كملت لا غارنيتور. وبنفس العجينه قلت لكم درت دي بينيي صغار ودرت ثاني كبار كما راكم تشوفوا في هذا المقطع. دونك فوالا انا نخليكم تكملوا طريقه التحضير فريمون سهله ماهله. لهنا درت امبورت بياس شكل دائري ودرت اندويه باش ندير هذيك الثقب في الوسط ولا اي حاجه صغيره مدوره. دونك فوالا هذه هي. وهذا الشكل الثاني بور دي ميني بينيي اي دي ميني دونوت قلت لكم بور ان غوتي دانيفرسير ولا هكا يجيوكم ضياف القهوه. فريمون سا شونج ان بو ماشي دائما نديروا اشكال كبيره. وابخي عندكم الاختيار. راكم تشوفوا لهنا دونك 30 دقيقه جازت. خليت لي بيني تاعي يريحوا بوندون 30 مينوت اون بوز دو 30 مينوت 30 دقيقه. ومن بعد سخنوا الزيت تاعكم ما تكونش سخونه بزاف راح نطيبوا لي بيني تاعكم على نار دليله باسكو سا برول فيت ويحمروا رابيدمون. دونك ان بتي فو سا سوفي لارجومون. دونك هذه هي. من بعد تقطروهم في البابي ابسوربون في البابي سوبالان باش ما يجيوكمش مزهمين ومقهمين بزاف. سي فوزافي روماركي ما كثرتش بزاف لا كونتيتي تاع الزيت دونك نسبه قليله تكفيني وخرجت النتيجه يعني ما شاء الله. انا نقلي ولولادي يديو دايوغ ميم موا سيتي شو سوبر بون اكسترا موالو. دونك عندكم لهنا الاختيار تحبوا ديروا نوتيلا ديروا لا كونفيتور سكر غلاس سكر يعني كيما حبيتوا. ميم تقدروا ديروهم فوغي يعني بالاندوي ديروا فيها الشوكولا ولا نوتيلا وتعمروهم من الداخل يجيوكم يعني ما شاء الله. امنوني قلت لكم مع قهوه العصر ولا مع الفطور الصباح ولا ميم هكا بور لي انفيتي للضياف. انا دي فوا كي نديرهم ضيافي هكا قهوه العصر ولا مع تي على مونط ما نقول لكمش سا باس كريم. الوغ بور البوفي دانيفرسير جو دي با سورتو كي ندير هكا دي ميني والله سا بار سوبر فيت. ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم. الشرح تاني ان شاء الله يكون مبسط. لكن ما فهمتوش حاجه نيزيتي با خليو لي تعليقاتكم ليسي ما دي كومونتير وانا ان شاء الله نجاوبكم. هادو درتهم بلا نوا دو كوكو باسكو ما جادور شوكولا نوار نوا دو كوكو والاخرين درتهم باللوز اي لي زامون دي فيلي باسكو راجلي يحبهم هكاك. دونك فوالا انا كملت الوصفه ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم. اعطيوني تعليقكم رايكم بزاف يهمني